السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عشيوات مديحه. اليوم البنات كنجيب لكم واحد الكيكه سهله واقتصاديه وكتجي لذيذه بزاف البنات وكتجي هشيشه وفي نفس الوقت منفوخه، ويعني كتوجد باسهل طريقه ديال الكيك وناجحه 100%. كما قلت لكم البنات كتجي هشيشه بزاف ومذاق رائع. البنات اللي ما مشاركش معنا في القناة يشارك معنا ويدير ابوني ويضغط على الجرس باش يوصلوا دائما الجديد، وما تبخلوش علينا بجيم. وندوزو الطريقه والمقادير على بركه الله. بالنسبه للبنات المكونات اللي عندنا بساطين وساهلين. عندنا 2 كيسان ديال الدقيق، كيسان ديال العنبه، وعندنا كاس الا ربع ديال الزيت نباتيه. كما كتشوفوا عندي نص كاس الليمون وعصرته ليمون حامض، وعندي نص كاس الماء. هادو هما المكونات البنات. وكاس ديال سنيده وفلون الفاني. عندي 4 البيضات، وعندي ديك الليمونه اللي عصرت كنحك لها الحامضه ديالها، وعندي 3 الخمارات حمر، يعني 3 الخمارات حمر ديال الحلوى او 3 المعالق. هادو هما المكونات البنات ساهلين واقتصاديين. بالنسبه للمكونات البنات ديال الكيك، اول حاجه كنديروا البيض، كنديروا 4 ديال البيض كاملين. بالنسبه للبنات كما كتشوفوا العبار ديما بكيسان العنبه باش كتجي الكيك ناجحه 100%، يعني كيكون قياسات هما هادوك. من بعد البنات ما كندير البيض، غنكب ديك كاس ديال سنيده كي كتشوفوا، ونخلط هاد المكونات مزيان باش كتذوب لنا ديك السنيده مع البيض. من بعد البنات غنجيبو نص كاس الماء. البنات الماء ما كيكون لا سخون لا والو، عادي. نص كاس الحامض، كاس الا ربع ديال الزيت نباتيه. كما كتشوفوا كنخلطوا هاد المكونات كذلك. غنزيدوا قشور الحامضه، نبقى نخلطوا هاد المكونات مزيان. من بعد البنات غنكبوا الفلون، اي فلون عندك متوفر كنديروا، يعني فلون د الفاني. ونخلطوا الخليط ديالنا عاوتاني حتى تتخلط هاد المكونات كاملين. من بعد البنات كنزيدوا كاس ديال الدقيق، كيكون البنات مغربل ناضي، ضروري ما يكون مغربل. كنزيدوا عليه 3 الخمارات الحلوى ونخلطوا. يعني اسهل كيك كيوجد، وفي نفس الوقت ناجح 100%. كيطلع كيجي مذاق رائع وهشيشه بزاف البنات. كنخلطوا ديك الكاس ديال الدقيق هو الاول مزيان كما كتشوفوا. غنزيدوا الكاس الثاني. هانتوما البنات كتجي الكيكه ديالنا صفراء، يعني ديك الحامض والقشور د الحامض كتجي اللون ديالها صفر. كنبقاو هكا البنات حتى تنكملوا الخليط ديالنا بالتحرك. هانتوما البنات من بعد ما حركنا وخلطنا كلشي المكونات كامل هاكي كتجي، يعني ما كتجيش ثقيله، يعني كتجي خفيفه. كنجيبوا المول ديال الكيك كندهنوا البنات بالزبده والدقيق، مرشوه بالدقيق باش ما كتلتصقناش، ونكبوا الخليط ديالنا. نتوما كي كتشوفوا البنات الخليط ديالنا ما قاصحش، يعني خفيف. هانتوما كي كتشوفوا. من بعد البنات ما غادي نخويوه في المول ديال الكيك. كنديروها البنات في الفران، يعني كجميع الكيكات، يعني كطيب كجميع الكيكات. كنطيبوها من التحت فران قليل حتى تطيب وتنفخ، عاد كنحمروا لها غير وجهها في الاخر. هذه هي الطريقه ديال الطياب ديال الكيك ديالنا، يعني اسهل كيك. هانتوما البنات من بعد ما طابت الكيك ديالنا كي كتشوفوا كنجيبوا واحد الكونفيتير او ناباج او عسيله او شوكولا اللي عندكم توفر البنات، كدهنوا لها وجهها، يعني كتزين طريقه ديال التزيين. بالنسبه لي انا كندير لها كونفيتير ديال الفريز، كيجي معها زوينه البنات مع ديك المذاق ديال السيترون. هانتوما البنات كنبقى كنقادد غير في الوجيه باش كيجي منظر ديالها زويون. من بعد البنات كنجيب شوكولا فيرميسي كي كتشوفوا، يعني كتزين، يعني تزين كيبقى اختياري، يعني اي واحد كي كيبغي الكيك ديالو، او تخليوها بلا حتى حاجه، يعني ماشي مشكل. هانتوما البنات من بعد ما زينت الكيك ديالي كي كتجي
لي فيرميسي. هانتوما البنات بقاوت ليه هشيشه، راه دغيا تفرتت هشيشه بزاف البنات، كتجي لذيذه ومذاق رائع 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 البنات. هانتوما كي كتشوفوا بقاوت الهشه ديالها كي كتجي صفرا من الداخل بديك السيترون، يعني مذاق رائع البنات وكتجي رائعه.